بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم البنات مع حلول فصل يعني الربيع والصيف، قهوة العصر وامتحانات الولاد تاع ال BEF وال bac، ان شاء الله ربي ينجحكم، ولا ضياف ولا حاجة خفيفة. جبت لكم كيكة تهبل ما شاء الله، سموها كيكة الخمس أكواب، مش خمس مش 7 ملاعق، هذه 5 أكواب. هذه البنات شفتها la recette هذه، للأمانة ماهيش جزائرية ماهيش عربية أصلا، شفتها في تاع داروها الأوروبيين وجربتها وجتني ربي بارك تهبل. أنا كيما نشوف les ingrédients نعرف est-ce que الحاجة تجيني مليحة ولا لا. شوفوا كيفاه جات خفيفة وهشيشة هشيشة، هي مازالت سخونة بصح شوفوا كيفاه في المنتصف كيفاه البنات تهبل تهبل تهبل. هيا نبداو بسم الله على بركة الله ونشوفوا علاش سموها 5 أكواب. نبداو بسم الله. أنا جبت هنا ثلاث عظمات وثلاث بيضات، كاس تاع السكر، la vanille، ونبدا نطلع بال batteur ولا بال fouet ولا بالفرشيطه كيما تحبوا. طلعوها مليح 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 حتى يذوب لنا السكر هذاك مع العظام كيما راكم تشوفوا، ولا لي البياض هذاك، ولا تقدروا عادي تخلطوا بال fouet. زدت هنا كاس تاع حليب، اذا كاس سكر كاس حليب، هذا الكوب الثاني، نص كاس تاع الزيت، وطبعا بقاو خلطوا مليح. نص كاس تاع الزيت. ومن بعد البنات واش رايحة ندير، رايحة نبدا ندير في الفرينة. الفرينة اول حاجة راح ندير الكاس الاول، اذا الكاس الاول غطيت لكم هنا، راح نبدا ندير الكاس الاول. راني حطيت الكاس الاول تاع الفرينة البنات، بالك ماهوش مصور سبحان الله. حطيت الكاس الاول تاع الفرينة ومعاه زوز هذيك الخميره تاع الكاطو، الكاس الاول تاع الفرينة ومعاه خميره تاع الكاطو. زدت هنا الكاس الثاني، يعني هذا الكاس الرابعة ونص اكواب. شوفوا درت زوز كيسان فرينه، دركا اني درت زوز كيسان فرينه وزوز تاع la levure. خلطتهم كيما راكم تشوفوا مليح مليح مليح. وبعد رايح نزيد نص كاس، تسمى هذاك نص كاس تاع الزيت درت نص كاس، نص كاس الاخر نكملو فرينه هما كيما هكا. ومن بعد نخلط مليح، راح تجيني يعني هذا هو المكيال تاعها كيلو كيما هكا، وما تخافيش راح تجيكم ما شاء الله. خلوا هذه الخلطة حطوها لهيه، ونروحوا نشوفوا هذاك الشيء اللي شفتوه، الحشوه هذيك اللي شفتوها في وسط المسكوتشو تاعكم رايحين نديروها مع بعضانا. شوفوا البنات انا هنا زدت شوية برك مغرف تاع فرينه لانها بانت لي شوية مازالت ناقصه، زدت غير شوية بركة، يعني قاعدة نعتلكم في كل شيء كما راكم تشوفوا. زوز كيسان ونص يجيو سوا سوا، ديروا بالكاس تاع ام وليد ولا هذا ولا واش بغيتو. هنا حطيت زوز مغارف تاع زبدة تكون كيكة ماهيش ذايبه، تسمى بحرارة المطبخ، معها زوز مغارف تاع الفرينة. وخلطت هنا جبت الجوز concassé، الجوز concassé والبنات كما راكم تشوفوا. ونبدا نخلط بيدي ولا بالمغرف ولا كما تحبوا، حنا كلشي نحبوا نقيسوه بيدينا. خلطها هيك مليح، ومن بعد نزيد عليها المغرف الثالثة باه تجيني شوية ما تجينيش شايحه، تجيني شوية مزربعه، تسمى هذيك الزبدة مش تولي ذوب كاملة وتجيني ذايبه، لا لا. شوفوا كيفاه تجيك شغل مرمله، تجيكم شغل الزبدة مع الفرينة مع داك الجوز، تقدروا تستغناو عليه وتعوضوه بالكاوكاو. انا البنات درت الوصفة كيما شفتها كيما درتها، قلت نشوف est-ce que تجيني مليحة ولا لا. شوية في الاخر جتني ما شاء الله. حاولوا انكم ديروا صحن واسع، انا هنا ساحت لي. رحت جبت ال moule تاع اللي يدخل لل four، درت له الزبدة ودرت له الفرينة وحطيت هذيك الخلطة تاعي. وبعد شوفوا واش راح ندير البنات. الى عندكم مش الى عندكم جيبوا المعجون، انا عندي المعجون تاع ال fraise تاع البطاط برك عادي، ثم اي نوع تاع المعجون عندكم جيبوه. واش راح ديروا له، راح تهزوا بالمغرف وتبدوا تحطوها، تهزوا بالمغرف وتبدوا تحطوا هذاك المعجون، تمشيوه على طول المسكوتشو تاعكم كيما راكم تشوفوا. هو من بعد او دوك يزيد يهبط لتحت البنات، ومش راح يقعد كيما هكا. شوفوا تاع ال fraise يجي بنين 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 ما شاء الله. ومن بعد رحت لهذيك الخلطة اللي كنت درتها قبيلة بين الزبدة والفرينه والجوز، تقدروا تستغناو على الجوز ديروا الكاوكاو، قلت لكم بصح انا درت الوصفة كيما راها. حطيته من الفوق بالمغرف فوق هذاك المعجون اللي درته، وراح نحطها في ال four على 180. 180 درجه لمدة نص ساعة. راح تحمر من التحت، نشعل عليها تحمر من الفوق، وما تخافوش هذيك الزبدة راح تذوب وتجي ما شاء الله. شوفوا البنات هنا بعد ما قلبتها، ما جيتش باش نقلبها، قلبتها بالطبليه، قلبتها هيك وراح نزيد نقلبها على وجهها لانه كل جاي في وجهها البنات. اي حاجة درناها جات الفوق. راح نزينها هنا برك بشوية تاع السكر glace كما راكم تشوفوا. ها نزينها شوي بسكر glace، وما قدرتش نصبر قصيتها لكم وهي سخونة، ومن بعد كي بردت زاد جات ما شاء الله رائعة رائعة رائعة. ها هي البنات هنايا مسكوتشو تاع الخمس ملاعق الاكواب تاعي، ولفنا بالملاعق الخمس اكواب تاعي. شوفوا البنات ما شاء الله، يعني من الف الى ياء درتها معاكم بكل صدق. شوفوا كيفاه جات ما شاء الله تحفة. هذاك المعجون كيفاه يبان، هذاك الجوز كيفاه، يعني ما شاء الله تاكلوا بالصحة والهنا ان شاء الله، وان شاء الله تعجبكم. جربوها البنات، ما كنتش راح تخسروا يا لو كان ديروا الكاوكاو في بلاصة الجوز. الى اللقاء، مع السلامة في وصفه اخرى.